في الحديث النبوي الشريف: لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه. لن تسأل عن عمرك فقط، وإنما عن أعمال الناس التي أهدرتها، عن كل كلمة أحبك قلتها من لسانك لا من قلبك، عن كل طريق مشيتها مع أحد دون رغبة جادة منك في الوصول، عن كل يد أمسكتها وفي خاطرك أن تتركها، وعن نهار أحدهم قلقا منك لأنك لا تؤتمن، وعن ليل أحدهم باكيا غدرك لئلا أمان عندك، وعن أيام الناس التي ذهبت سدى لأنك تريد أن تتسلى، وعن الوعود الزائفة، وعن كل شمعة أوقدتها في قلب أحدهم ثم أطفأتها وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. لا يتأثر بالفراق إلا أهل النفوس الكريمة. ألا ترى أنك لو ربطت حمارا مع فرس ثم فرقت بينهما فإن الحمار لا يتأثر، ولكن الفرس يكثر الحنين. فلا تتعجب ممن هانت عليه عشرتك، ولا ممن طاب له هجرك بعد وصال. هكذا هم الناس، خيول وحمير. انتظرت الثلث الأخير من الليل لأدعو عليك، وفي السجود غلبني قلبي فوجدتني أدعو لك بالسعادة والهناء والخروج الآمن من قلبي. فأما الخروج الآمن فقد تحقق، لم يعد لك موضع في هذا القلب. وأما سعادتك وهناؤك فهذه قصتها عندك، وليس عندي فضول لأسمعها. أنا لا تستهويني قصص الغرباء.